السلام عليكم، مرحبا بكم. كما جرت العادة عندنا عصارة ديال الليمون ما كتخطى حتى دار. كنظنش ان شي دار ما تكونش فيها عصارة ديال الليمون تيوقعوا فيهم مشاكل. ومن ضمن هذا المشكل اللي عاد نشوفوه ان شاء الله اليوم وغادي نعالجوه، مشكل ديال ان العصارة ملي تنديرو فيها الليمون تنحطو الراس ديال الليمون باش نعصروه، الموتور تيدور، ولكن هذا الراس هذا ما تيدورش. ان شاء الله غادي نفتحوها جميع ونحاولوا نشوفوا شنو هي المشكل ديالها، ونتمناو على الله يكون بسيط. مرحبا بكم على القناه. الا كنتي اول مره تزور القناه ما تنساش دير واحد الاشتراك، تخلي لنا شي تعليق، اي تساؤل مرحبا بك. ونبداو على بركه الله. بسم الله. غنشوفوا دابا شنو هو المشكل ديالها. بسم الله. هانتوما لاحظوا معايا من تنتكي عليها تنتكي عليها، شوفوا الموتور تيدور، ولكن هذا الراس هذا ما تيدورش. علاش؟ هذا هو المشكل. غادي نفتحوها ونشوفوا جميع ان شاء الله. كما كتشوفوا غادي نفتحوها. بسم الله. هذه هي الآلة من الداخل. نحاول عاوتاني نشوفوها نشغلوها باش نعرفوا فين كاين المشكل. شوفوا معايا، غادي نحاولوا نجربوها. شو كي كتعمل دابا. هذه هي الحركات اللي كدير ملي تبدا كدير كونتاك. كيبقى يدور هذا الموتور هذا وكيدور لنا هذا المغزل. لكن اللي لاحظت البينيون هذه ما كتشدش مزيان في هذا المغزل. شوفوا معايا، ما كتشدش مزيان كما كتلاحظوا، ما كتشدش مزيان. السبب هو ان هذا الموتور هذا ما راسيش مزيان في بلاصتو. خصو يكون راسي هكا نورمالمون باش هاد لابينيون هادي تشد لنا في هاد السنات هادو باش يدور هاد المغزل. غادي نحاولوا نديرو تجربه ونتكيو على هاد الموتور نرصيوه بلاصتو، نعاودو نديرو التجربه ونشوفو. بسم الله. لاحظتوا كما لاحظتوا معايا هاد المغزل دابا تيدور مزيان. علاش؟ لان الموتور ثبتناه في بلاصتو، وهاد البينيون بدات تشد في هاد السنات هادو والمغزل بدا يدور. لاحظوا معايا، لان هاد الموتور هذا كيشدوه هاد البلاستيكات هادو اللي هابطين هنا، هما اللي تيشدو لنا الموتور من هنا ومن هنا، هما اللي تيشدوه. هاد جوج بلايص، هاد البليصات هادو اللي تيشدو الموتور بحال اللي دايبين، بحال اللي دابو. السبب هو ان ملي كتخدم بزاف هاد الموتور هذا تيسخن، سخن ودوب هاد البلاستيكات هادو. شوفهم، ها هي دي هنايا، هي دي دايبه هنايا، دابت هاد المكان هذا وهنا، وهادي كذلك هنا وهنا دابو. الحل اللي غادي نديرو ان شاء الله هو ان نجيبو شي طرف ديال البلاستيك اخر يكون رقيق ونحطوه هنا ونحطوه هنا باش نعوضو هاد البلايص اللي دابو. خدينا هاد الطرف ديال البلاستيك هذا كما كتشوفوا، غادي نقطعو منو طرف، غادي نحطوه هنا
طريف واحد اخر غادي نحطوه هنايا باش يزير لنا على الموتور مزيان ونخليه يدور ثابت ان شاء الله. ومن بعد ما لصقنا هاد جوج بلاستيكات هنايا غادي نجمعوه ان شاء الله ونديرو تجربة. من بعد ما شدينا الفيسات غادي نديرو تجربة. بسم الله، غادي نديرو التجربة ونشوفو. بسم الله. كما لاحظتوا الحمد لله ربي وفقنا، دابا سا مارش. نركبو على الراس ونشوفو. الحمد لله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، مع الاحباب ديالكم، وما تبخلوش علينا بواحد لايك وشي تعليق. وشكرا، نتمنى الله نكون فتكم، ورمضان كريم. السلام عليكم.